باهي، 4 yaourts normal. خلينا ناخذوا 4 yaourts normal Délice. 4 yaourts normal Délice. أوه، اللعبة مع الصغار صعيبة، ما يعاونونيش. عندنا زوز البن Plaisir Délice، وكيف كيف زوز البن normal Délice. بلاندي، يعني اعطيني 4 ياغورت بلاندي بالزوز، و4 ياغورت بالغل. ديما في ال Délice. زبدة Délice 200 جرام. شنو هي؟ اي جاي نعرف. باش تاخذوا توا واحدة Tartiflette Délice. امشي بابا، امشي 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 امشي. جبن carré نتاع Délice، هذه جبن carré Délice. مالك خذ واحدة. سامحونا سامحونا، رمضانكم مبروك. فيس باهي، زوز crème fraîche في الحكة. باهي Délice كذلك ولا دبوزة. Délice زوز مع الصغار صعيبة. واحدة زبدة. عندنا هذه جبن triangle Délice، ناخذوا boîte كبيرة. مازال الكيك، الكيك نكملوه. هاي كيك، الكيك من غادي. هذه بطبيعة الحال ال gruyère نتاع Délice، gruyère Délice 1 كيلو. خذينا قوطة؟ اي خذينا قوطة. sûr قوطة، قوطة تذكر معايا. قوطة خذينا. خذينا. اي عادك بس روحك شوي. سامحني مدام، الأولوية لك أنت. تفضل مدام. يعيشك يعيشك. سامحوني سامحوني. فيسا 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 فيسا. ديلي Family، ناخذ واحدة شوكولا، واحدة vanille، ونزيدوهم زاده واحدة orange. هذا ال grand format من ديلين. ديلين الكيك البنين، هذايا كيك البنين اللي يجي في وقته. وينو الكيك؟ الكيك من هون يا ريت. لا لا من هوني. fraise نبداو. يلا. ديلين هذا. اي ديلين. زوز تفاح. باهي. وزوز مشماش. مشماش. اهو. وزوز. وصلنا احنا وانتم فرد وقت لل rayon تاع ديلين. باهي. نفس الوقت. باهي. نحن donc باش ناخذوا توا deux tartes fraises، deux tartes abricot، deux tartes pomme، هذه ديلين كيك البنين، وعندنا deux muffins ديلين، وعندنا زاده البراوني ديلين grand format. توا نكونوا كملنا ديلين، نمشيو ناقصنا توا الماء والحليب Délice. شنو هي السكة الماء؟ ماء Délice وحليب Délice. شنو الماء والحليب؟ الكاميرا تحية ليه قاعد يدز معي في ال chariot ساقي. السكة من Délice، تحية ل Délice. فيسا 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 فيسا. يلا الحليب وين؟ الحليب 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 وين؟ هذه الماء Délice، الماء اللي صافي بدنك، نعاونك مالك، يعطيك الصحة. والمرأة ضربة بال chariot، سامحني رمضانك مبروك. ها هاو كوكا الموف. يلا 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 هز ستيكة، ستيكة حليب Délice. فيسا كملنا نحن كل شيء راه. على هذه الحليب Délice 0%، هكا نكونوا كملنا قضيتنا، نمشيو directement لل caisse. هنا شوية يخليكم، شكرا. باهي ديلين ديلين ديلين. باهي ستيكة حليب، ستيكة 200 جرام زبدة، حكة جبن، جبن مازالوا الطوابع. هيا اخرج اخرج، مرصمك ما نوريك. اليوم كالعادة احنا اخر لحظة، ان شاء الله قضيتنا تكون كاملة بطبيعة الحال. تو باش نبداو ال vérification تاع les produits نتاعنا. donc هذايا حليب Délice 0%، Délice هو leader في ال produits laitiers في تونس. مي Délice الماء اللي صافي بدنك. نبداو توا ب les produits Délice. عاوني مالك شوية. d'accord. donc عندنا هذايا جبن Délice gruyère 1 كيلو، عندنا زاده كيف كيف جبن carré Délice. Donc نبداو ب Délice. Délice كيف كيف زاد عندنا ال grand format نتاع Délice triangle ممزوج، عندنا اربع ممزوج. نوسة تنجم راك تتبع معنا القضيه، بالكش نطلعوا ناسيين حاجه، بالكش نطلعوا ناسيين. تغزل فيا، ما فهمتش علاش. اعطيتك في الامل، انا نقول بالكش. مازال الامل، مازال. مازال الامل، مازال. ماني غلطت وليدي كي ما اخترتكش. لا ما شاء الله عليه ياسين، ما يعرف يعمل شيء. هذا donc ال yaourt Délice normal. ال blindé زاد كيف كيف عندنا اربعة blindé. الايكوس c'est sûr راك تاكل منه برشا، هذايا كابنين على الاخر. عاد الايكوس وال blindé هذوما الصغيرات الكل يحبوه. la crème، عندنا زاد الزبدة نتاع Délice، نجموا نستعملوها bien sûr حتى في الكوجينه نتاعنا. هذايا Tartifrée، Tartifrée Délice. كيف كيف هذايا la crème fraîche نتاع Délice. عندنا رايب Plaisir Délice، la crème fraîche زاده liquide. هذايا زاده deux كيس موجودين. هذايا زاده كيف كيف البان Délice، عندنا زوز البان normal Délice. نجيو توا لديلين، الكيك البنين الكبار والصغار اللي يحبوه الصغيرات برشا. عندنا bon ديلين، عندنا في ال orange وعندنا vanille وعندنا زاده كيف كيف chocolat. Donc هذوما les grands formats. ال brownie زاده، هذه الكيك نتاعنا، الكيك ديلين. نجيو توا les tartes، عندنا زوز بال fraise، هذوما دايرين fraise، عندنا زوز بال l'abricot وزاده كيف كيف زوز بال pomme. هكايا نكونوا دي. وعندنا زاده الموفان، ما ننساوش طبعا الموفان هذايا دايرين. هكايا نكونوا كمان ديلين نتاعنا، la crème fraîche هذيا نتاع Délice ما ننساوهاش. ونجيو توا بطبيعة الحال les produits frais من عند كارفور. الفلفل نتاعنا ال frais موجود، كيف كيف زاده البطاطا هذايا ال orange، عندنا زاده كيف كيف ال tomate fraîche. ناقص كيلو قارص. منين جبت الكيلو قارص؟ مكتوب عندي يعني. لا لا، ذي اسمه غش، هذه نوستي قاعدة تغش فينا توا. به توا عندنا زاده كيف كيف الدجاجة هذيا، اللحم العلوش نتاعنا. اش قولك نوسه، قضيتنا كاملة ولا لا؟ فما ربي. كان عندك اعتراض قول، ما يسالش احنا. الطفل قال لي بوه رجحوا لي، نمشي نرجعوا لبوه اللي جاي. اجا عايش ولدي، اجا يعطي الدود، عيش عيش. حماس كبير وبرشا جري وبرشا حصير، ولينا نتنافسوا شهيق زفير شهيق زفير. وما شاء الله على ولدي من كثرة انه يلعب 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 انه يخسرنا الحلقة الثانية. تبارك الله عليه، ان شاء الله ربي يبارك لي فيه ويفضلوا لعائلته. مبروك عليك مدام. يعيشك العبرة بالمشاركة يا نوسه، انتم شاركتوا وعملتوا مجهودكم، لكن الحظ كان حليفنا احنا، حليفي انا ومالك، ربحنا donc ال chariot. مبروك عليك مالك ال chariot، يعطي الصحة ما شاء الله، عمل effort كبير برشا. كان شوفي انت l'effort. Bien sûr انا توا المرة الثانية هذيا نربحها. شاكه فيها تبيت على power bank. Bien sûr يجوني ديما نجي في forme، مالا شنو قاعدة نعمل انا هون؟ هذه هي donc الاجواء نتاع اللعبه، عندك اجواء حماسية رياضية. مالك فرحت على الاخر نتصورك في المشاركة معنا. عملت جو، عملت جو وربحت chariot، يعطيك الصحة. عندي سؤال نجم نساله لياسين. ياسين انت علاش خسرت؟ الصراحة الصراحة ماهوش يتفرج فيك حد، كان تونس الكل. شنو علاش خسرت؟ علاش خسرت؟ خسرت هكا هاو هكا هاو، امانه مش نخليك تروح خاسر. وذاك ياسين انا زاد مانيش نخليك تروح متغش، باش نربحك bon d'achat انت وزميلك من عند عاطف الارتيستو. هذه تهديها لماماتك اخر رمضان وتقول لها يا ماما هذه حق الملح، تعرف معناها حق الملح ولا؟ كي ماماتك تطيب لك برشا ماكله بنينه نشروا لها حاجة في العيد، انت تعطيه ال bon d'achat هذه. OK، قول له ميرسي عاطف الارتيستو. ميرسي عاطف الارتيستو. شو اسمه؟ عاطف الارتيستو. عاطف الارتيستو، شكرا لك. وانتم في دياركم اذا عجبتكم الاجواء بطبيعة الحال في كارفور تنجموا تجيو بحذانا وتلعبوا، وعلاش لا تكونوا انتم من الفايزين. بطبيعة الحال ما ننساوش باش نشكروا les sponsors نتاعنا اللي كانوا داعمين لينا طيلة الموسم اللعبة. عندك شكر خاص لكارفور اللي فتحوا لنا الابواب باش نكونوا موجودين معاكم اليوم. شكر خاص لمؤسسة الهادي بن عياد على خاطرها هي الاولى في البلاد. ايكو غاز زادة تحط على ذمتكم رقم الهاتف اللي قاعد توا يتعدى على الشاشة، اذا عندكم نفايات قابله للرسكله ما عليكم كان تتواصلوا معاهم وهما يقوموا بالواجب. ديليس بطبيعة الحال، ديليس هو ال leader في ال produits laitiers في تونس، وديلين الكيك البنين اللي ينفع للكبار والصغار. نوسة الكلمة ليك توا. الكلمة ليا ونقول لكم ان شاء الله يا ربي شقام فترة بنين، وان شاء الله ديما ملمومين وانتم انت والعائلة، وغدوه نتقابل انا وحنون كالعادة في موعد جديد. وحنون تحب تقول لي شيء؟ نقول. نقول لك hard luck ان شاء الله، ان شاء الله. برا bien sûr زاد نحبوا نشكروا عاطف، bien sûr عاطف l'artiste، وعلى المكياج الحلو، على الكوافير. اليوم خرجنا كيف في حله مزيانه في شهر رمضان. ما خليتينيش نفرح بها الحلة انت، كل يوم انا مروحة متغشه، مش مشكله. نوعدك ان شاء الله المرة الجاية باش تكون فرحانه، وعد. وانتم bien sûr تبعونا كل يوم في موعدنا اليومي على قناة التاسعه، وتوا نقولوا لكم bye bye.